السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيتكم بهذا الاقتراح ديال كوكيز، كيجي بحال اللي كنشريو ب2 دراهم، كيجي غزال، كيجي لذيذ وكيعجب الدراري الصغار. وبمناسبة دابا الدخول المدرسي، بلا ما نبقاو ناخذ لوليداتنا. ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي من الداخل، كيجي رائع، كيجي هشيش وبمكونات بسيطة واقتصادي، كيطلع يعني اقتصادي المقادير عندي لذة نص الكثير ديالها، يعني بحال قلتي 200 غرام كنخلي 50 غرام. 200 غرام تكون رطبه. انا شعلت شوية الفران وحطيتها فوق منه. عندي كاس مع مرج ديال سنيده، اللي عنده السكر البني ديرو، انا عندي غير هذا. 2 اكياس ديال الفاني، 2 ديال الفاني، وغادي نخدم هادشي مزيان بالزبده والسنيده، خصهم يذوبوا ضروري هاد المرحلة. من بعد غندير 2 بيضات، هما كنخدمهم مع الزبدة مزيان. من بعد كندير كاس ديال الزيت، وإلا درتو الزبدة من اصل حيواني غديروا غير نص كاس. انا درت غير الزبدة ديال اللذة، درت كاس. كنخدمو مزيان البيض والزيت والسنيده، وهذا الشوكولا ديال الحليب كنديرو باش كيعطيني اللون وحتى المذاق، باش كيجيني داك اللون ديال الكوكيز. وباي نوعية ديروها، انا عندي هذا درتو، ولا عندكم حتى ديال الدهن حتى هو ممكن ديروه. صافي كنخلط مزيان، كنجيب الدقيق كنغربلو. انا راه عندي 250 غرام ديال الدقيق، ولكن غادي نزيد، غادي ندخل شوية بشوية. في الاخير غنقول لكم شحال هزات ليا العجينة ديال الدقيق. غادي نعجن، نجمع داك الخليط. غادي ندير 2 خمارات حمرين ديال 8 غرام، غادي نجمع. انا بعد ما جمعت العجينة ديالي حليتها من الوسط، حيت غادي ندير فيها ديك الشوكولا ديال الكوكيز، راه كتباع في البواطه وكتباع عبار. صافي غادي نبدا ندير كويرات اللي فيهم 30 غرام. انا كنبغي ندير فيهم 30 غرام، اللي نتوما شوفوا شحال بغيتو ديروا فيهم، يعني الحجم تحكموا فيه. غادي ديروا فيهم 20 غرام، 16 يجوز. انا كيعجبوني هكا شوية كبار. صافي بعد ما كورتهم شكلتهم هكا، كندير فيهم الشوكولاط من الفوق، داك بيبي شوكولا هكا كيتباع بالعبار، كيتباع في البواطه، كيتباع عند المحلات. كنبقى هكا حتى كنكمل اللاطه كلها. الفرن خاصو يكون سخون من قبل، راني دايرة في هاد اللحظة كيسخن، خاصو يكون سخون واحد 10 دقائق ولا على الاقل واحد 5 دقائق من قبل. كنديرهم هكا من الفوق. بعد ما كملت اللاطه غادي ندخلها الفران من التحت بحال الطياب ديال البهله، غادي نديرها من التحت حتى ديروا نطلعها شوية الفوق باش تحمر، تزيد تحمر. هذا هو الشكل ديالو، كيجي محمر، كيجي غزال. كنديرو من التحت حتى كيتشق ليا واحد شوية بحال البهله، بحال الطياب ديال البهله. ملي كنبغيو نطيبوا البهله كنديروا اللاطه من التحت والعافية من الفوق، واللي عنده الفران كيشعل من الفوق ومن التحت يشعل من الفوق ويشعل من التحت. انا عندي الفران كيشعل غير من التحت، كندير المرة الاولى اللاطه من التحت حتى كيتشقق ليا واحد شوية، دوك التشققات كيجيو زوينين في الكوكيز. عاد كنطلعو من الفوق باش كيتذهب ويطيب، والبوطه تكون ناقصه مزيان. هكا كيجي، شوفوا من الداخل كيجي رائع، كيجي هشيش وبنين، والوليدات ما يشبعوش منه هاد الكوكيز هذا، صدقوني كيجي غزال. كنتمنىكم تجربوه.